السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزهة ارغان bio. اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. يوصلكم هذا الفيديو ان شاء الله وتكونوا في امان الله وحفظه ان شاء الله. كما كتشاهدوا ان شاء الله اليوم عندي واحد la commande ديال بعض الاخوات ان شاء الله باذن الله. فان شاء الله باذن الله غادي نبداو ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله، وصلوا على النبي، صلوا على النبي الخوت العائله. كما كتشاهدوا ان شاء الله هانتوما عندي هنايا زيت العود ديال البلاد. كما كتشاهدوا هذه البنات راها الطحنه الاولى ويلا جاتني من البلاد، يلا صيفطها ليا الاب ديالي ان شاء الله باذن الله. هانتوما كتشاهدوا، عرفتي وتلقى واحد الريحة زوينة البنات، والله ما نقولش لكم، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. وكما كتشاهدوا ان شاء الله عندي هنايا العسل ديال الليمون الاصفر، ها هو. عندي هنا ان شاء الله باذن الله العسل ديال الضاموس. بالنسبة للمزايا البنات ديال العسل ديال الضاموس راه كيصلح يعني اللي عنده les kystes كيذوبهم، وكيصلح للحساسيه، وكيصلح للامراض المستعصيه بالنسبة للضاموس. وعندي جميع انواع العسل الحر، مهم كاين السدر، كاين الكاليبتوس، كاين المهم جميع انواع العسولات، كاين الزعتر وهذا الليمون، لان هاد الاخوات باغيين الليمون. كل واحد شنو كيبغي المهم في العسل كنجيبو على حسب الطلب. وعندي هنايا كما كتشاهدوا عندي هنايا املو. بالنسبة لهاد املو راه مصايبينو بالعسل وارغان. درناه لهاد الاخوات مسوس، حيتاش يعني باغيينو مسوس. وبالنسبة اللي باغيينو حلو راه كنزيدوهم هكا شوية تاع العسل، واللي باغيين غير اللوز وارغان راه كنقادو لهم على حسب، المهم داكشي على حسب الطلب ديال هذا ديال ال client. وعندي هنايا الدغموس، العسل ديال الدغموس الحر. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو la commande ديال اليوم ان شاء الله باذن الله البنات. هنايا راه واحد الاخت مسكينه وصاتني على 5 يطرو ديال زيت العود، وكاين واحد الاخت اخرى حتى هي وصاتني على 5 يطرو ديال زيت العود. وكما قلت لكم هاد زيت العود البنات راه جديدة، راه يلاه طحنات. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة لزيت العود راه كنجيبها من البلاد ديالنا، والصراحة واحد السيد يعني كنطحن عنده كل عام ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. يعني دابا ما شاء الله طلع في 9 سنين، وانا الصراحة كنتعامل مع هذا السيد، وزعما الناس كلهم بصراحة كيشكروا زيت العود. فالحمد لله يا ربي اللي حشمنا، وهذا الشيء اللي كاين ان شاء الله. واللي بغات شي منتوجات ان شاء الله مرحبا والف مرحبا. غير عندي كما قلت لكم commande ديال بعض الاخوات، وقلت ما فيها باس نشاركوا معكم. وكنتمنى ان شاء الله تدعيو معايا ان شاء الله في دار الغائب، وحتى انا غادي نقول لكم ولكم بالمثل وزيادة ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله اللي بغات شي منتوجات مرحبا الف مرحبا. وبالنسبة للمنتوجات راه ما عنديش غير العسل كما كنقول لكم دائما، راه كاين الزيوت الطبيعية، كاين شوبانات ديال الشعر، شوبانات ديال تساقط الشعر، كاين الكريمات ديال اليدين، كاين الصابون البلدي، كاين التبريمه، كاين الكحول ديال البلاد. بالنسبة للكحول راه كنديروا الكحول مسوس وكنديروا الكحول حلو. بالنسبة للتبريمه راه المهم فيها جميع انواع الاعشاب الطبيعية bio، وكاينه النيله الصحراوية. المهم كاين جميع انواع المنتوجات الطبيعية، كاين les gommages، كاين les gommages ديال الوجه. المهم ان شاء الله اللي بغات شي منتوجات باذن الله فما عليكم غير تواصلوا معايا ان شاء الله. وكنتمنى لكم ان شاء الله تيسير الامور، وشكرا للمتتبعين ديالي ان شاء الله الاوفياء والصديقين، وتحياتي لكم اجمعين الناس القدام والناس الجداد، وتحياتي لاي واحد كيشجعنا وكيزيد بنا القدام ان شاء الله. كنتمنى لكم تيسير ان شاء الله الامور، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.